السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله جميعا. الثمار هو نبات معمر كثيف ينمو في الأراضي المالحة وينتشر في أوروبا وإفريقيا والشرق الأوسط، والمواطن الطبيعية له هي السبخات والتربة رديئة الصرف وحول مجاري المياه والمنخفضات الرطبة. وينمو نبات الثمار لارتفاع متر واحد تقريبا، ولهذا النبات العديد من الفوائد والمنافع، منها أن سيقان نبات الثمار تستعمل في صناعة الأوراق، حيث أن هذا النبات يحتوي في تركيبته على قدر كبير من مادة السليلوز الداخلة في تصنيع الورق بشكل كبير، وهذه المادة موجودة في نبات الثمار بنسبة 40% من حجم النبات تقريبا. وكذلك يحتوي على نسبة ضئيلة من مادة الليجنين الضارة بصناعة الورق الجيد، ونسبتها حوالي 13% فقط من النبات، ولذلك يستخدم هذا النبات في صناعة ورق عالي الجودة حسب ما أثبتته الأبحاث الحديثة. كذلك تستخدم عشبة الثمار في الأعمال الزخرفية وصناعة المزهريات والمسابح واللوحات الخشبية، وقد استخدمه المصريون القدماء في صناعة الحصير، حيث كانوا يزخرفونه بأشكال جميلة ويستخدمونه لمنع الحشرات والرطوبة في المنزل، وما زال يستخدم حتى اليوم في بعض المناطق لصناعة الحصير التقليدي. وهو مفيد صحيا أيضا، لأنه يقوم بمنع التراب من أسفل الحصير أن يصل لأعلى سطح الحصيرة، وبذلك يمنع التعرض للتراب والحساسية. ولهذا النبات العديد من الفوائد الصحية، حيث تحتوي عشبة الثمار على مواد قابضة للعضلات، ويمكن استخدامها لعلاج مشاكل صحية مثل الإسهال. ويمكن أيضا استخدام هذا النبات كمضر للبول وكعلاج لغازات وانتفاخات البطن ولخفض درجة حرارة الجسم المرتفعة. ويتم استخدامه عن طريق غسل النبات ثم غليه في الماء ثم يصفى ويشرب. ويمكن أيضا استخدام عشبة الثمار لاستخلاص العسل من خلال النحل الذي ينطلق بين ظهور هذا النبات، والذي يستخدم أيضا لأغراض علاجية، حيث يقوم بالتخفيف من السعال خصوصا في مرضى حساسية الصدر المعروفة بالربو، ويهدئ تقلصات المعدة، ويستخدم على الجروح والقروح والحروق الجلدية، ويعمل على ترطيب البشرة ومنحها التغذية اللازمة. وينصح مرضى الأنيميا بتناول عسل الثمار لاحتوائه على نسبة عالية من الحديد، والتي تفيد في علاج الأنيميا. وتستخدم عروق الثمار في تفتيت وعلاج حصوات الكلى. فسبحان الله العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.